ناتي ناردوس ناتي بيزا مسيدوني بمعازم تخدي لشنقاريدو سيويون منقدو بسم الله وولد ومنفس قدوس على أملاك آمين. سلام زجار أملاك زحلكم نعبي channel تخاتاتلتي كمن يخم كمن كأنيكم الشنباي لما عندك أسألي مبل 11 خفالة جنة منكوسات زول حزنا لكم مسئلة لنا جمرنا كشون فزقم سنة يسأل حيث لكم كم معلتاتي حانت معلتي حانت تسأل أي سنة إذا لو سبيتي تسألي مخان تسألا لو أمنو مقاريت مسألة مو حدا كوتم قدماوين منكوسات كا ناو موتيو مشت مسكونة أمنو مقاريسي كافتي بيتو موتيو انكلو اتي منكوس مستاسبيتي حاجات كفتسم رأيهم انت خونقنا انتي زفطرو أملاخ سقلو إنا تتصبروسي أنا من كوين أيه تخور يلون بقس زقايقن نسو كقاطعو انت زدل نيرو بحالة جزي كم زين رخقورو زخل إيو بمبالي فاتسيمو أي تزارون أي كنحن حدا معاتي أبا بيبينوست حانتي تتأكم منفساوي تقالة دلو لو أولا مقارس مسأم اتي أباها نحادا سب حما أي تقبر أو لعلي حادا سبكا أي تفرد زياتن انت فاتسيمكا نفسخا كترحنيخا بولو أنصار شيطاونتي زتقادل قدلي شيخنا رأسي تتريسو أب مقابر مدقاسو حدا جيزي أبنو مقارسي كاب أسكتيسي نافتي أزقام براخا كدمو مقابر أبزلو بوتا بتسحان أوخا اسكرين ناي غريكاويان نبرا حانتي شيخنا رأسي أو الإلو دما تترئسو دك أسام شيطاون تخا فرهاس زيولو مسرعيوو كمي غيرم كم زعقر قروون زحرقوون حسبو أمو بعاوي دمسي و كستو محسأوي نفسي حزنا كنصبيكي علنا نعي مسانا خوني بولو أحواتي أنس زي فلطو غاشا سبعي إيو رأسي صاقيت أني زلو كمس أون أيكلن إيا أمو حلوفو خيدو زبل دمسي خا كابتا اتي قدس تتريسوا زنبرت شيخنا وصأ اتي قدس جنا فصيمو كي تشبر نرأسو حف أبلو نتا شيخنا حم رأسي بإيدو إنك أساقس أنسي رأسي الإله اللخو مساعتهم نالس المات تخدي انت دلي خسي كتكدي تقلي خي بلا تمولي سدما تترئيسوا دقسا لتم شيطاون تخا نزي مسرأيو أزيم إنا قهيو بعوي فرحاتي إنا أويو أو مقارس بل إسكا نبي بوتاناسي انتاي أمسكا كوانا راحة ناولو كاب قدميو بونينو هادمو أصواري اتي مجاجي شيطان مفلات بزعوا قدس مقارسي كبززلتونا حدا معتي نبرخا خدمو حدا عوي شماقل سواي كبيد سخمي أو كلو أكلاتو تشاكم رخو عمنو سوكف اتي تشاكمو زنبرا نبرت أقحوخا كنتيت نبرا زيخا أب كندي لبسي لو يسوو زنبرا مس زي قدس زي نقص مس تراخوخا اتي ممثلي مجاجي إنات أمتو أب قدميو دوبالا كي حفرخا نتي نصه نابي إيو أنفتكا
نتي نصوح نبي إيو أنفتك زيت فلتسي أوزي برخا انتي تقبر على خاولو أتي أبا دما أنا محرت قويتنا مدحنا يس كريستوس دالي أيه زيت أفاخو دحري ميوالي انتخونيقنا أو أبا نسخا من كم زخوان كادو بسم قويتا من أجركاني مخنياتو ترئيتكا كامناي عالم دك أسب عزيو زتفلي أيو كمون إتي تسكم كايو زلخا أوحيتن أوزلو كنتيتن انت أيو بولو نتي لويسو زنبرة لبسي بخلو وقلو قداد نورو أبنو سوا كفي قداد خا فياسكو برشقو غيرولو نبرة إتي تقلعينا خا بزي دليتو كمزي بلا أو مقاريس أنا إتي شيطان ممثلي زولني إيام إزي تريقو زلخا أقحت كنا نسبات نبحات زودو قلو زسحتلو مسارحي إيو أنا كابزي تريقو زلخا نفلو أكالات ناي ودسب بتي نؤو كتاللون كودقن زخل زسمع معو نجر اقورلو نتي زئززنن زسمعنن نتي زئززنن زسعبنن كا بزي حزيو زلهو نايس السعى كنتي تغيره كحلي أخحلو بتم زودقن أنا زعوة اللومن كا أزيح حقوس حقيتات زقابير من بابن مستنتانن زفتو سب انت رئيقنا كافتي أو رأسي زلو كنتي توسيدة إلخيوم نتي أبز أولوتن سبحاتاتن زنقحة سبكا كافتي أب قرنب عيني زلو شفشف وسيدة أو عينو إلخيوم بزحا من بها أمس يدما كم زدكس إقورا إتا أب إزاني زلا فياسكو دما نتي نتأزاز إزقابير فتسئمو زي سمع زتداروت إيام نتي زئززني خا با آجيره نمخاريقو وي نممرو كم زي سمع إقورا بتا أب أفنجاي زلا جيره خا نمن إسايات نبت أحمي أو دقام انت اتا أب أفي زلا أحاقنا نتم مننتن باتوتن ناب مبلع أو دقام بتوسخي ون نتم منكوسات زيت بزيت أكمن كونتون زروان حميتان كم زودقو غورم بحفشا أموداتا وصيت سرحي مئنتي كركب نخلو زرأي ببتي زسمع معومن زودا قلن غيره زودا قلن غيره مقاقلم أمو بعلي زرقا نتي بجزا رأسو زتأمامين سبقنا بزي أب كسادي زلو مسارحي غيره زيادة خم زعب أغورو إذا أو أف لبي زلا مسارحيت كا معخن مخازنو حسابي إيام كاو آخا أمرأم سخيرو كسا زنبلن سناي حساب كواعتم كسا زهدمن نلبم أستيوم زي دما نتم كالاي موت زصبيوم سوات إيو زي أفتحتي كبدي زلوغنا بتفطرؤ نود سب أو زموتن سقاوي دليت زودق إيوم معصو سسعة سقاوي سمعيتن زخفتن إيوم
እዛ ኣብ ኢደይ ዘለኻ ንስጋ ንምህራምን ንምቕታልን ድልውቲ እያ። ኣብ ሕቐይ ለጊባ ዘላ ድማ ንኹሉ ጠንቅታት ጓህን ካልእ ሕማቕ ነገራትን ዝተሰከመት እያ። ብኣኣ ገይረ ከዓ ነቶም ዝዋግኡኒ ይወግኦም እሞ ኣብ ድሕሪኦም ድማ መፃወድያ ይገብረሎም። ነቶም ኣብ ገዛእ ርእሶም ዝምርጎዙ ሰባት ከዓ ናብ ትሕቲ እግረይ ኣውረዶም። እዛ ኣብ እግረይ ዘላ ድማ ብዕንቅፍቲ ዝመልአት ኮይና ነቶም ብቑኑዕ መንገዲ ዝመላለሱ እንዕንቀፈላ ናተይ ስራሕ ነቲ ዘርኢ ምስ ክረዳድን ዓሻኹን ምጽንባር እዩ። እቶም ካብኣ ዝዓጽዱ ድማ ይጥሎምን ካብታ መንገዲ ሓቂ ይኹሕዱን። እቲ ኦኪ እዚ ምስ በለ ከም ትኪ ቦኒኑ ጠፈ። እቲ ቅዱስ ከዓ ናብ መሬት ወዲቑ ተነኽኒኹ ብምብካይ እግዚኣብሔር ነቶም ኣብ በረኻ ሰፊሮም ዘለው ድኹማት ብሓይሉ ክዋግአሎምን ከጽንዖምን ብንብዓት ናብ እግዚኣብሔር ጸለየ ለመነ። ሸይጣውንቲ ክቐትልዎ ከም ዝደለዩ እሞ ከም ዝተዓወተሎም ሓደ ጊዜ ቅዱስ መቃርዮስ ናብቲ ገምገም ቃላያት ዘሎ ኣታኽልቲ ምስ ከደ ንኢደ ስራሕቲ ላኻ ክቆረጽ ጀመረ እሞ ሸይጣንካ ማዕጺድ ሒዙ ክቆርጾ ደለየ። ኣቡነ መቃርዮስ ግና ከይሰንበደ ጎይታናን መድሓናን ኢየሱስ ክርስቶስ ክቐትለኒ ስልጣን ሂቡካ እንተኾይኑ ኣነ ድሉው እየ በሎ። እቲ ሸይጣን ድማ ብመልሲ ኣቡነ መቃርዮስ ተሳዒሩ ምስ ረኣየ ካብኡ ሃደመ። ብላድዮስ እውን ነዚ ዝተጠቐሰ ታሪክ ብኻሊእ መግለፂ ከብርህ ከሎ ካብ መዓልቲ ኣቡነ መቃርዮስ ቁሩብ ላኻ ተሰኪሙ ካብ ዓጺድ ናብ ቤቱ ክምለስ ከሎ ሸይጣን ከዓ ኣብ ኢዱ ማዓጺድ ሒዙ ተጓነፎሞ። በቲ ማዓጺድ ክሃርሞ ምስ ደለየ ባዕሉ ፈሪሑ ወደቐ። ካብቲ ብፁዕ ኣባ ሃዲሙኻ ከደ። እቲ ኣባ ድማ ካብቲ ቦታ ኸይዱ ኩሉ እቲ ዘጋጠሞ ነቶም መነኮሳት ነገሮም። ንሳቶም ድማ ነዚ ምስ ሰምዑ ንእግዚኣብሔር ኣመስገኑ። ተጻራርነት ሸይጣውንቲ ኣብ ልዕሊ መነኮሳት። ሓደ መዓልቲ ሓደ ዘይኣማኒ ካህን ናብ ኣቡነ መቃርዮስ መጺኡ ብግንባሩ ተደፊኡ በጃኻ ምእንቲ ፍቕሪ ክርስቶስ ኢልካ ኣጠምቐንን ኣመንኩሰንን በሎ። እቲ ኣባኻ እቲ ነገር ተደኒቑ ብዘይ ስብከት ኸመይ ኢልካ ናብ ክርስትና ከም ዝመጻኻ እንዶ ግዳ ንገረኒ በሎ። እቲ ዘይኣማኒ ሰብኣይካ ኣብቲ ዝስዕቦ እምነት ዓውደ ዓወት ኮይኑሲ ኩሉ ንበዓል ዘድሊ ጌርና ክሳዕ ፍርቂ ለይቲ ምስ ጸለና ገለ ሰባት እውን ደቂሶም ከለዉ ኣነ ሓደ ብኽቡር ክዳውንቲ ዘግየጸ ኣብ ርእሱ ዓብዪ ኣኽሊል ዝገበረ በዓል ዘውዲ ንጉስ ብብዙሓ ናተይ ናርዶስ ናተይ ቤዛ መስጢጡኒ ብምዓዛ ተኸቲለ ሽንካሪሉ ስዒወዮ ድመ